كبرنا يا أمي واكتشفنا أن الدواء ليس عصيرا، كبرنا واكتشفنا أن جدي لن يعود ثانية كما قالت أمي، كبرنا واكتشفنا أن هنالك أمور تخويف أكثر من الظلام، كبرنا لدرجة شعورنا بأن وراء ضحكة أمي ألف دمعة ووراء قوة أبي ألف مرض، كبرنا لنجد أن مشاكلنا ما عادت تحل بقطعة حلوى أو فستان أو حقيب، وأن والدينا لن يمسكا بأيدينا دائما لعبور الشارع أو منعطفات الحياة، كبرنا واكتشفنا أننا لم نكبر وحدنا فقط، بل كبر أبوينا معنا وأوشكوا على الرحيل أو رحلوا فعلا، كبرنا جدا وعرفنا أن قسوة أمي وأبي كانت حب، وغضبهما حب وعقابهما حب، يا لها من حياة وما أغربها من دنيا وما أقصر العمر.